مضاعفات ما بعد كورونا تلاحقنا من جديد ولا يتحدثون عنها. مرحبا متابع الجديد ومشاهدي العزيز، معك الدكتور فراس العلي. اليوم نتحدث عن 20 مضاعفة جديدة ومهمة من مضاعفات ما بعد كورونا لا يتحدثون عنها للأسف الكثير من الأطباء، وهي تلعب دور مهم جدا في وضع التشخيص الصحيح. طبعا في حلقة اليوم سوف نتحدث عن هذه 20 مضاعفة، وفي الحلقات القادمة سوف أتحدث عن كل مضاعفة من هذه المضاعفات وأطرح الحلول لكي نتخلص من هذه المضاعفات. ولذلك اكتب لي في تعليق ما هي المضاعفات التي عانيت منها أنت، وهل هي مستمرة لغاية اليوم أم لا. المضاعفة الأولى والتي لا يتكلم عنها الكثير من الناس وخاصة الرجال هو الضعف الجنسي. تقول لي دكتور هذه المشكلة مشكلة قديمة وكان يعاني منها الكثير من الرجال، ولكن اخوان الكرام يوجد الآن فئة جديدة من الرجال أو فئة عمرية، وهي فئة الشباب. كثير من الشباب يعاني من هذه المشكلة، وخاصة بعد إصابته بجائحة كورونا. طبعا هذه المشكلة تؤدي إلى مشاكل متسلسلة محيطة بهذه المشكلة، وخاصة إذا كان الرجل متزوج فتسبب له مشاكل عائلية. ولصعوبة وحساسية هذا الموضوع الرجل لا يتحدث عنه ولا يشكو، ولكن تصلني رسائل كثيرة يطلب مني التحدث عن هذا الموضوع. سوف أخصص حلقات عن هذا الموضوع أكشف به عن هذه المشاكل، عن الأعراض التي يعاني منها الرجال وخاصة فئة الشباب. وفئة الشباب أنا حتى أشملها ما فئة 40 عام، يعني هم أعتبرهم من فئة الشباب. وأيضا أخواتنا النساء تعاني من بعض المشاكل في هذا المجال، وخاصة من فقدان الشهوة الجنسية. النقطة الثانية نتحدث عن ظهور حساسية من نوع جديد. ظهور هذه الحساسية التي لحد الآن الأطباء ما يقدروا يحددوا المصدر ولا يفيد معها الأدوية التي تستعمل ضد الحساسية، أو يستعملوا هذه الحبوب بكميات كبيرة للسيطرة على هذا النوع من أنواع الحساسية. يعني المريض يقول لك دكتور أنا أظل أخرمش بنفسي وأحك بنفسي، يصاب بحكة جلدية شديدة تؤدي حتى إلى ظهور الجروح. هذا شيء. وثاني شيء انتفاخ الوجه بشكل ملحوظ، ويعني حتى الإنسان يبطل يعرف نفسه بالمرآة بسبب هذه الحساسية غير معروفة المصدر. النقطة الثالثة مشاكل عند النساء، وخاصة في مشكلة انتظام الدورة الشهرية. يعاني كثير من أخواتنا النساء في هذه النقطة، وخاصة في الفئة العمرية الشابة. أخواني الكرام، نحن نتكلم دائما عن الفئة العمرية الشابة التي هي تعرضت أكثر من غيرها لهذه المشاكل. وطبعا هذه المشاكل كلها معروفة قبل، ولكن زادت سوءا في هذه الفترة، وخاصة بعد مضاعفات أو بعد إصابتنا بكورونا، وطبعا بعد تلقي الكثير منا للقاح. النقطة الرابعة نتكلم عن مضاعفة رابعة مهمة ومنتشرة بشكل كبير، هو آلام وأوجاع العضلات. يوجد هناك الآن ظاهرة منتشرة، هو الآلام الشديدة والتشنجات والإسبازم والشد العضلي الكبير الذي يعاني منه كثير من الناس. وطبعا هذا الشد العضلي يسبب مشاكل كثيرة أخرى سوف نقف عنها ونتحدث عنها في حلقة لكي لا نطول الفيديو. النقطة الخامسة آلام المفاصل. آلام المفاصل أيضا انتشرت في شكل كبير، وخاصة في فئة عمرية، وهي كما أذكر دائما فئة الشباب. وما يميز هذه الآلام وأوجاع المفاصل والتهابات المفاصل إنها صارت تصيب المفاصل الصغيرة، مفاصل الأصابع، مفاصل أصابع اليد، مفاصل أصابع القدمين. هذه المفاصل أيضا يعني تؤدي إلى أوجاع كبيرة ما يستطيع الإنسان أن يتحملها، ويوضع تشخيصات كثيرة. للأسف بعض منها يكون خاطئ، وتكون الخطة الطبية لعلاج هذه المشكلة للأسف غير
صحيحة. المضاعفة المهمة التالية السادسة هي النسيان. كثير من الناس يعاني من النسيان، يعني يقول لك دكتور أنا أعمل الشغلة وأنساها، أو أضع شيء على الغاز أطبخ أثناء الطبخ، وخاصة أخواتنا السيدات، وأنسى الطنجرة على الغاز. هذا شيء مهم جدا وخطير جدا، أيضا نتحدث عنه في حلقة خاصة. المضاعفة السابعة إصابة الشباب بمرض السكري بطريقة مفاجئة. هذا الشيء ما كان كظاهرة منتشرة في السابق، والآن يعاني منه الكثيرون، خاصة في فئة الشباب. نتحدث عن النقطة الثامنة والمضاعفة الثامنة، أوجاع الرأس المختلفة. يعني أوجاع الرأس، في بعض الناس يقول لك دكتور أنا يصيبني وجع في أمام المنطقة الأمامية من الرأس. في ناس تقول لك دكتور عندي أنا الأوجاع، أنا أسميها الأوجاع المهاجرة، يعني تختلف كل يوم، يصيب منطقة من مناطق الرأس وطبعا مناطق الرقبة. هذه أيضا ظاهرة منتشرة. النقطة التاسعة، المضاعفة التاسعة، هي فقدان الشهية. النقطة العاشرة أو المضاعفات العاشرة هو زيادة الوزن وصعوبة فقدان الوزن. طبعا من خلال مشاهدتكم لقناتي أنا أحاول من بداية السنة لتخفيف وزني، وأنطيت نفسي موعد خلال سنة كاملة إنه أخفف من وزني 30 كيلو. طبعا أيضا أواجه صعوبة في تخفيف الوزن بطريقة سريعة، وأيضا أنا ما حاب أخفف وزني بطريقة سريعة، ولكن كثير من الناس يقولوا لي دكتور نحن نعاني من ثبات الوزن مع كثر التدريب، مع الرجيم الغذائي، مع الالتزام، ولكن يوجد صعوبة في خسارة الوزن. النقطة 11، هشاشة العظام. الكثير الآن يعاني من هشاشة العظام، وخاصة في فئة الشباب. نخصص حلقة لنضع الحلول بإذن الله تعالى. النقطة التي تليها وهي النقطة 12، الاكتئاب. الكثير من الناس يعاني من الاكتئاب. في بعض الناس يصابوا أيضا بحالات نفسية كثيرة. هذا الشيء يؤثر سلبا على وضعهم العملي ووضعهم الاجتماعي، والسبب هنا أيضا يكمن في مضاعفات ما بعد كورونا. نتكلم عن النقطة التي تليها وهي المضاعفة التي لها علاقة بالنوم. كثير من الناس يقسم إلى قسمين الآن، ناس ما تقدر تقوم من التخت لأنها ما تشبع نوم ولها رغبة دائمة في النوم، يعني لو يصح له 24 ساعة ينام ما يقصر. ويوجد فئة أخرى التي هي لا تستطيع النوم للأسف، ويكون فترة النوم عندها قليلة وعمق النوم ليس بالكبير. فهذه المشكلة أيضا سوف نضع لها بإذن الله تعالى حلقة خاصة نتكلم عن المشكلة الأخرى والمضاعفة الأخرى، تساقط الشعر. أنا شخصيا عانيت وأعاني من هذه النقطة، وهو تساقط الشعر. الكثير من الناس وخاصة أخواتنا النساء تعاني من هذه المشكلة. النقطة التي تليها ضيق التنفس. الكثير من الناس يعانون من عدم سحبهم لكمية كافية من الهواء، ضيق في الصدر. يقول لي دكتور ما أقدر أتنفس، ما أقدر أسحب هواء بطريقة كافية. سوف نضع بإذن الله تعالى بعض التمارين التي تساعد على التنفس بشكل أكبر وبطريقة صحيحة. نتكلم عن مشاكل القلب، مضاعفات التي لها علاقة بمشاكل القلب، دقات القلب، تسارع دقات القلب، أوجاع التي تصيب منطقة القلب، ارتفاع ضغط الدم، ومشاكل الأوعية الدموية للأسف بعمر صغير. يعني صارت للأسف موت الفجأة. وعندنا الجلطات الدماغية والجلطات الدماغية والجلطات القلبية كثرت بفئة الشباب. نتكلم أيضا عن سماع أصوات ومشاهدة أشياء غير موجودة، هي تسمى بالهلوسات. الكثير للأسف يعاني من بعض الهلوسات السمعية والبصرية، والكثير يخجل بالاعتراف من هذه الأشياء.
ولذلك سوف نخصص حلقة بإذن الله تعالى نتكلم عن هذا الموضوع. وآخر شيء نتكلم عن ضعف البصر، والذي أنا هم أيضا عانيت من هذه المشكلة. فهذه 20 مضاعفة هي موجودة بالأساس، ولكن زادت بشكل كبير وانتشرت، وخاصة بين فئة الشباب. وهذا التليفون يقول لي دكتور خلص الحلقة، أحبكم بالله وإلى اللقاء.